तरतील का सवाल। सूरह बकरा आयत नंबर जी 42 के बाद है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वअक़ीमुस्सलात वआतुज़्ज़कात वरकऊ मअर्राकिईन। अदागी पर गौर फरमाएं, अब मैं बता नहीं रहा हूँ साथ साथ, इसलिए गौर फरमाएं। पेश पर वाव पर होठों को गोल करना, मोटे रूप में गोल न करना। दोबारा अगेन तो जो वअक़ीमुस्सलात वआतुज़्ज़कात वरकऊ मअर्राकिईन। أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب. أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل
قيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون ولا يقبل منها وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم يذبحون وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وفي ذلكم وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا
وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. صدق الله العظيم.